السلام السلام البنات، j'espère تكونوا كامل بخير وعلى خير. لكم وحشة كبيرة كبيره، على بالي بلي غبت عليكم، ما جيتش يديا فارغين. وبمناسبة هذا راس السنة الجديدة الامازيغية نقول لكم اسكاس امكاس امربوح ان شاء الله علينا وعليكم كامل يا رب العالمين. ندير لكم مقتطفات كامل واش درت la journée تاعي تاع نهار اليوم. كيما راكم تشوفوا صبحنا على المعارك، الله الله واش نقول لكم. وجدت طاولة تاع القهوه، و bien sûr حنا مالفين نديرو هكا سهره خفيفه، يعني باش نلمو فقط العائلة هكا، ننطمو نديرو حاجة كيما نقولوا تاع تفوار، حاجة هكا اللي تتقلى ولا اللي تفور ولا نديروها بالمناسبة هذه تاع الامازيغيه. وانا البنات هنا حضرت حبيبات برك كنت شمختهم قبل، ودرت معاكم يعني عده وصفات تاع المعارك اللي ما يتعجنش. راح نخلي لكم رابط في صندوق الوصف، اللي ما شافتوش تدخل تشوفوا. نقول لكم مرحبا بكم كامل اللي التحقوا بينا دوكا واللي جاونا جدد، نقول لكم مرحبا بكم. القناة قناتكم واني في الخدمه، كاش ما حبيتوا ولا حبيتوا تسقسوا ولا ما كاش مشكل. alors البنات هنايا كيما راكم تشوفوا درت المعارك كيما قلت لكم بدون عجن، ما مسيتوش كامل، خليتو la journée يعني de côté، يعني شمختو حطيتو. غدوه من داك عرقتو يا ربي واحد 5 دقائق، زدت قرصتو هكذايا وخليتو يريح، ومن بعد درتو السميد اللي استعملت ماما باش نروحو الخفاف، يعني ماشي تاع les Kabyles، mais سييت نختصر نقولوا الناس العاملات ولا اللي تحب دير الخفاف بدون عجن. انا هنا درت سميد وفارينه، درت كيله تاع سميد بزوج كيلات فرينه، درت ملعقة كبيرة تاع خميره تاع الخبز، ملعقة كبيرة تاع السكر، عفوا خميره تاع الخبز دوك على حسب نتوما المطبخ تاعكم الا كان شوية سخون ولا. انا درت زوج مغارف هنايا، مغرفه كبيرة وحده ماشي معمره بزاف، ودرت 3 كيلات تاع الماء، و bien sûr قرصة تاع الملح، 3 كيلات تاع الماء، وخليت هذاك الخليط كما راكم تشوفوا هكذا نغطي عليه، ومن بعد نعاود نولي ليه كي بعد ما يخمر. voilà هكذايا نخليه كامل، نخلط كامل هذوك les grumeaux كامل، نسيي نحتتهم هكا بين يديا، ما نخليش هذوك الفوق يعني les grumeaux هذوك يكونوا. ومن بعد هنا واش راح نديرو بعد ما خمر لي كيما كنتو تشوفوا، نقعد نخبط فيه، نخبط هكايا هكا شوية، ونبدا نضيف الفارينه، نضيف الفارينه حتى تنطم لي شوية العجينة، نحسها تتلاصق ماشي بزاف. دوك نوريكم القوام تاع العجينة، ومن بعد نولي نعاود نولي للماء بعد ما خمر لي الخطرة الاولى، ندير الفارينه ومن بعد نولي راح نلمها بالفارينه حتى تنطم لي، نحسها بلي نطمت هذيك العجينة بصح مازالت تلاصق في يدي. واش ندير؟ قلت لكم ندير الماء تدريجيا ونقعد نخبط فيه، نخبط on dirait راح نديرو شغل مطلوع. يعني درت لكم واحد الوصفة تاع خبز خمير بهذه الطريقة، يعني ما تعجنيه ما والو، يجي بزاف بزاف خفيف. حنخلي لكم تاني الرابط في صندوق الوصف اللي ما شافتوش تشوفوا. هكذا هذه الطريقة نبدا ندخل بالماء، والماء ماذا بكم ديروا الماء دافي باش يخمر لكم تمتم. voilà هنا بعد ما نلمها، هنا تعمدت باش نوري لكم الفيديو كامل تدريجيا باش تشوفوه، يعني يجي واحد الخفاف يا البنات، صدقوني غير دوك تشوفوه، يعني يجي ما شاء الله ما شاء الله، يجي بزاف بزاف هايل. هنا قلت لكم نقعد ندرب، ندير الماء ونقعد ندرب حتى نحس العجينة ديالي راهي، راكم تعرفوا بلي السفنج يجي قد ما ديروه خفيف يجي ماشي خفيف خفيف كامل à ce point وين تتلقيها كامل، شوية قسمه يجي شوية متلوق. و en plus de ça هو كما قلت لكم قد ما يجي خفيف يجي شباب، يجي ما يجيش معجن ولا. دوك تشوفوا القوام تاع العجينة كيفاش راح تكون. ومن بعد نعاون روحي بشوية ما ولا شوية زيت، نديرها شوية في ال bol هكا، شوية زيت عفوا، نديرها شوية زيت ونبدا نقرص فيه في السنيوه ديالي، ومن بعد نسقمهم bien، ونشد المقله ديالي تكون فيها ما تكونش بزاف فيها الزيت، ونبدا نقلي فيه. voilà نكمل معكم العجينة كما راكم تشوفوا هنايا بالعاني، درت لكم البنات باش تشوفوا. toujours خبطوه، هو قد ما تخبطوه راح يعني يولي خفيف. voilà هكذايا. هنا الحاجة اللي وصلتني عليها جوزتي البنات باش ندير الزبيب لداخل، نسيتو كامل ولا. هنا البنات خليته يخمر تاني غير يعني شفتوا القوام كيفاش جانا، خليته يخمر. ومن بعد تقدري تخليه يخمر مرة ثالثة، تقدري يعني ولا كان عندك الوقت تقدري حتى 3 خطرات يخمر. انا خمرته هنايا 2 خطرات برك، بصح لا حبيتي يجيك اكثر يعني يجيك مليح يعني normal، يعني تكوني ماشي واجدة ولا تقدري تكسري له الخميره le temps واش ديري تعاودي تولي ليه. هنايا راني راكم تشوفوا بلي راني ندير هكا كيما نقولوا كرات هكايا، تشوفوا بلي العجينة تلاصق، نعاونو غير بشوية زيت قلت لكم في ال bol هكذا، ونسيي نديرهم هكذايا voilà، نسقمهم كامل bien ونحطهم le temps لي تسخني المقله ديالي كما كتشوفوا الزيت ماشي بزاف، ومن بعد نخليها كامل تسخن مليح يعني وهذوك الفقاعات يطلعوا باش نبدا نرمي الزيت كما راكم تشوفوا هكذا، ونحط كسكاس قدامي ونقطر هذاك الخفاف اللي قلت لكم راح يجينا ما شاء الله هاد السفنج مخلط بين سميد وفارينه، يعني مش هتندموا عليه البنات même تسيوه. صدقوني مش راح يعني وصفه ناجحة 100% وما تعيكمش، يعني surtout لي الناس اللي خدامات ولا ما عندهاش الوقت تقدر ديرها لولادها، يعني تمتم حاجة سهلة. هكذا نحمر كامل هذوك الاطراف، bien sûr كي تحمري الوجه الاول ومن بعد الثاني ومن بعد حمري كامل الاطراف هذوك اللي من ومن. النار تكون toujours متوسطه، ما تكونش قوية بزاف باش ما يحمرش تمتم ومن بعد ياخذ وجه ماشي يعني يجي حمر بزاف. هنا كما كنتو تشوفوا هكذا نسيي نسقم هذيك الحبيبة تاعي اللي حطيتها، ومن بعد يبداو يطلعوا دوك الفقاعات كما كنتو تشوفوا تتنفخ هكذايا من الفوق، ومن بعد نبدا نرمي الزيت هكذا باش يجيكم bombé، هذوك الفقاعات يجيكم كامل الله الله يجيكم شابين ومش حيجي يابس كامل، même si يقعد غدوه من داك حيقعد خفيف toujours هكاك يقعد هايل. voilà نكمل العملية تاعي كامل البنات، ونوجد معكم ان شاء الله الطابله اللي قلت لكم درنا قهوة مع يعني العائلة الصغيرة والكبيرة، كما نقولوا واحد اجتماع هكذا ما كاش كيما الملمات. voilà هذه هي. voilà درت حاجة خفيفة كما قلت لكم، والبراج كنت طيبتهم déjà من قبل معاكم في الفيديو اللي كان من قبل. درت تاني لولادي parce que طلبوا منهم في المسيد يديروا، alors ديت لهم كامل هادو تاني داو منهم تاني شوية شوية للمسيد، parce que الدراري دوك عادوا يطلبوا في المسيد يقول لك يديروا حفلة تاع يناير وكامل يلبسوا اللباس التقليدي وتعطي لهم حاجة les traditionnelles وكامل. درت لهم شوية شوية كما تعرفوا، وجدت قهوة راح نتلاقاو من بعد باش نشوفوهم ونشوفوا الخفاف ديالنا كيفاش جا. هنا بالنسبة للكبر ولا بالنسبة للحجم تاع الخفاف ولا السفنج ديالكم، تحبوه صغير تحبوه كبير، كاين اللي ما يعرفش، اللي ما تعرفش كامل تحلو بين يديها، تحلو كيما مالفه تحلو، يعني كاين اللي يبسطو هكذا في كاش طبسي ولا في اي حاجة، ولا si يعني تعلموا غير بشوية، يعني ما تخافوش العجينة مش راح يعني غير suffit تتعلموا برك، ماشي حاجة اللي واعرة. voilà كيما حبيتي ديريه كيما مالفه ديريه. هذه هي. نروحوا للسفنج ديالنا. voilà كيفاش جانا ما شاء الله، واش نحكي لكم البنات، جا هايل، يجي بنين يجي خفيف، même يقعد الطريق قلت لكم حتى الغدوه من داك يقعد الطريق. ونروحوا للطاوله تاعنا كيفاش شبحناها. voilà ان شاء الله تكون نالت اعجابكم هاد الوصفات اللي قدمتها لكم. نقول لكم اسكو مكاس ينعاد علينا بالصحة والهنا ان شاء الله، وفي فيديو واحد اخر ان شاء الله. الا عجبكم فيديو تاع اليوم تنساوش الدعم وتبارطاجيو bien sûr الفيديو بين الاصدقاء والاحباب. تهلاو في رواحكم بزاف بزاف البنات، وبزاف في رواحكم وفي صحيحتكم. واخر كلام هو السلام في فيديو واحد اخر ان شاء الله.